في بجاية الحضارة هنا، c'est les véritables bougiotes. Ça c'est la haute ville. عندك la plaine وعندك la haute ville. La haute ville, y a des quartiers: حومة قرمان، حومة باب اللوز، واد شعلال، la rue des Remparts, les bâtiments الكل. Mais هذا هو القلب تاع بجاية. كي تروح par exemple تروح لدلس par exemple، كاين la plaque directement القصبه. هنا بدا من تحت القصبه وطلع عندك برج موسى و تسمى هذه هي اللي الناس لما يشوفوا فينا يفهموا بلي دوكا رانا في بجايه القديمه، l'ancienne ville. L'ancienne ville. C'est des maisons qui ont été construites les années 1800. دار انا اللي été construite en 1810. هنا في الحومه هذه اسمها حومه باب اللوز. هي باش ما يخفالكمش، انا كي كنت تحت نصور بديت نحكي، قلت لهم حبيت les anciens وشويه تاريخ، لقيت شويه ناس كان اللي ماشي منها كان. لا، الكثره ماشي، ما تلقاهمش. ما لقيتهمش. واحد قال لي شوف خويا، طلع منها راك كي تسقسي ما تضيعش.